انه كيتفرج في الهورنو. صافي. باش كيتشجع شويه. انا واخا، وهما وما عاود ما قلتيش لينا كي دايرين الحلويات. انا غنقول لك واحد الاكتشاف وسط الهضرة ولقيت ليه انا دابا هادشي كامل كنعطيه لكم، غنعطيكم التحليل الطبي ديالو من بعد. فاش بديت كنقلب على راسي كانوا الحلويات zéro zéro. عرفتي شنو هي zéro؟ Zéro هي كيدير ديك الكويه ديال الجدة طلع فوق منك، فرك فرك فرك، كيجيبو ويهبط نعس وقلب ظهرو. هكا كان. من بعد حطيتي جمعت عليه عائلة كبير. ويك ويك كفايتي كفايتي كفايتي. Crazy crazy crazy. كفايتي كفايتي كفايتي. سلام. عليكم السلام زين، لاباس؟ غنشوف كيفاش نقدر غير الكاميرا. دابا مزيان؟ باقي. مازال طالعه الكاميرا؟ دابا غتطفى، هي كدور. C'est bon طفات، c'est bon. مرحبا بك. الله يبارك فيك. عرفتي شحال وانا مقاتله باش نطلع معاك، راه ما يمكنش. مرحبا مرحبا اختي، مرحبا. كي دايرة معاك الحياة؟ ايوا راني واكله شوية د العصا. ياك؟ Mais الحمد لله. شحال عندك من عام؟ ايوا عندي دابا طالعه في 28. باينة بحال 38 في الاحساس. D'accord OK. معليش، مزوجه مطلقه، عندك شي وليدات؟ Alors مزوجه وعندي ما تقوليش علاش كتحددوا، علاش قولي جوج ولي deux enfants، فهمتي؟ باش ما تخليوش la trace ديال شي حاجة، ماشي مشكل. ايوا طلقتي ولا باقي؟ مشى على ال réseau. سمحي لي غير طرا لي مشكل في ال wifi، c'est pas grave، واخا كاع نتعرف. لا لا ما بغيناكش تعرفي. راجلك مغربي هندي باكستاني؟ من دوك الجوايه، ولكن ماشي هندي هندي. شوفي اختي، زرق، bleu marine، دنجالي. Bleu marine. وعايشة في المغرب ولا برا المغرب؟ ما تقوليش ان بلاد. برا المغرب. D'accord اختي. عندك الوريقات ديالك؟ انت تمام في وريقاتك؟ دابا انا نشرح لك بعدا التزويجه باش نوصلوا للوريقات. دوي. المهم بعدا هاد القصة راه غادي يدوزو فيها شي لقطات اللي البنات يحلوا الودينات ويجبدوا الستيلو والورقة، parce que il y a des choses اللي كان ignorer يوهم. دابا داك الدافع ديك الزربه باغا تزوجي وصافي كتبقاي ديري عين ميكا، mais après هادوك الحوايج الصغيورين هما اللي فاش كديري هادوك هما اللي كيخرجوا لك في عودك في زواجك، فهمتي؟ تفضلي. Alors بعدا le début كنت في واحد العائلة اللي ما نعاودش لك، حتى الاب كان نرجسي، كان الاب نرجسي ودازت علينا معاه، و la maman حتى هي كانت حتى هي عقادها وداكشي منين جات، فهمتي؟ Alors كنت كنعيش واحد الواقع كيفاش داير. كانت بحال خوتي كل واحد فين مشى كيقرا، وبقيت انا مع الوالدين. فاش بقيت انا مع الوالدين بحال الام ديالي تحملات داك التنرجسيات والتعايشات. بلاتي دقيقة، ولكن بلاتي دقيقة. يوتيوب كتقولوا لي الصوت ما مسموعش، انا عندي مسموع مزيان. Donc الا ما كتسمعوش مزيان خرجوا من ال live وعاودوا رجعوا وديروا les likes، الله يخليكم، راه مطلوبين غير ب les likes. بغيتو تسمعوا الصوت مزيان ديروا les likes، d'accord؟ Mais انا كنسمع مزيان. كملي اختي. غير باش نجاوب البنات اللي كيكتبوا هذا ال compte ديالي، لا ماشي ال compte ديالي، هذا فيه غير خدمة، ما فيه لا وجهي لا معلومات شخصية لا حتى شي حاجة. المهم كملي. قلت لك يعني déjà الام مع ديك العلاقة النرجسية و accepta اتها، يعني المجتمع في ديك الوقت كيفاش كان كيفرض على المراة، وهذه وصل واحد الوقيته اللي فاش كبرنا حنايا رخات الحبل. كي كنقولوا. فاش غيترخى الحبل غيترخى الحبل عليا انا. انت هي الكبيره؟ انا الكبيره باينه. Alors هي غتدبر خدمه، غتخرج من داك كنقولوا حنا داك البيئة السامة اللي كانت كتعيش فيها، وغنولي انا هي فيا الزوجه، وانا هي فيا البنت اللي غتقابل البراش اللي صغر منها. D'accord. وهي engagée في la carrière ديالها وصافي سالات. فهمتك. على شحال من بعداش درتي، مشيتي دخلتي شي application باش تلاقيتي بهذا؟ وليت كنقول انا هازه الحمل، هازه الحمل، مالي هازه الحمل ديال انا ما مجوجاش الراجل الاولاد، اللهم نمشي ندير راجل ولادي نهرب منهم. D'accord. انت بنتي مدينة صغيرة ولا مدينة كبيرة؟ مدينة صغيره. D'accord. Donc الحل الواحد هو الزواج والهروب، ياك؟ بالعقليه ديال شحال هادي، هذيك هي اللي كتبان لك. راه قالت لكم البنت هذا ال compte ديالها مخلياه غير شي حاجة سميتو، قالت لك هي مستعدة تهضر بهذا ال compte ديال الخدمة ديالها، صافي. مالها دابا عندها 28 عام، راه دريه صغيرة. شحال عزيز عليكم النوع ديال المعاوده. كملي. قالت لكم هذا compte ديال الخدمة، كنتو فيكم شي خير دخلوا تعاونوا معاه في شي خدمة كديرها. ايوا كملي. المهم دخلتي l'application تلاقيتي به، كملي. المهم دخلت application، المهم راك عارفه اغلبية الوقت تخربيق تخربيق تخربيق. ايوا تخرج لي هذا باش تعرفيني عندي شي ذنب كنخلصو في الحياة السابقة تبعني. عرفتي حتى كنت غادي ou pas ماشي بالضروري تامني بهذه الفكره، ممكن تامني بفكره وحده ديال خاصك تعلمي واحد الدروس، كاين واحد الدرس خاصك تخرجي منه فاهمه واحد الدرس باش ت avancer في حياتك، ماشي ضروري يكون كارما قديمة. كملي. صافي. شحال عنده من عام؟ بلاتي شحال كان عندك من عام؟ ديك الوقت انا عندي 19 وهو عنده 29. ايوا انا 19 وهو 29. ايوا المهم انا كنت داك النهار بالضبط باش انا كنت غنسد ديك l'application، تلاقيت فيها غير الحماق، قلت انا مالي على الصداع، حيد عليا هاد الصداع. عرفتي ال message الاخر هو يجي هو، بحال انا غنسد هو يطلع هو. صافي هو بقى كيهضر معايا وهادي الحاجة. انا نقول لكم البنات ال défaut numéro 1 هو كان دائما كيبغيش يهضر معايا كاميرا. هاد ال red flag اللي دوزت. المهم هضرنا شهرين ولا تيقول لي نتزوج بيك. ها ال red flag الثاني. ما كاينش انسان طبيعي كيتعرف على وحده في الانترنت ما سمع صوتها ما شاف وجهها يقول لها انا جاي نتزوج بيك. وفعلا جا. حنا حتى لهادشي حنايا راه حنا بخير. جا عندك لديك المدينة الصغيرة ديالك؟ جا عندي من برا، جا عندي جايب مو وجاي جارها دايرين ليه خاطر حيت مسطي باغيين يجوجوه. المهم جايين. شوفي هادشي فاش غادي من بعد غن décortiquer معاك وغتفهمي علاش هي جاية معاه. سيريش وجاية معاه وداك الشيء. جا وتلاقى المهم عائلتنا، وراكي عارفه حنا انت المغاربة وهما ديك اللغة باش كيهضروا معاكم بأين لغة؟ كيهضروا بال français و l'anglais بجوج. Oui. انا نقولك دابا هو ماشي هندي، هو جاي من واحد البلاصة فيها الهنود، ولكن ماشي دوك الهنود بالهند، دوك الهنود ما عرفتش كيفاش نشرحها لك، من واحد البلاد كيهضروا بال français. عرفتو صافي، عرفتك مزيان، عرفت مزيان فين. لا هاتي اللي كتبها ما تقولوش، ولكن انا شوفي بغيت نقولها لك. كتبدا السمية بال M. قولي غير السمية الاولى. M. M هي هذيك. صافي عرفتها صافي. حتى المهم بغيتو تكتبوا كتبوا ولكن ما تقولوهاش. كملي. صافي هي ديك كتبدا بال M. اي يا فريق ناري منين جاي؟ هذه دايرة. وانتي ساكنة تماك؟ راه كتباتها. وانتي ساكنة تماك؟ ما تقدريش تقولي. ما كتبت ليا. ما مشيتيش. لا d'accord، حيت عندي صاحبتي ساكنة فيها. كملي. ايوا المهم جاو الخطبة، جات عندي ماما قالت لي هاد الناس ما عجبونيش نهائيا. انا نهائيا علاش؟ la maman ما كتضحك وجهها دايرة ليه بحال درتي ليها la laque في وجهها، ما كتضحك، ما عطيك حتى شي تعبير. سمعتو دايرة la laque، عمري ما سمعت هادي. شكرا على هاد الاضافة. دايرة la laque دايرة. ايوا. غير عينيها غير كيدوروا في بلاصتهم، كتستعمل فمها للماكله. شي زعما تشوفيها مخنزره، تشوفيها ضحك، ما كاينيش عندها ال expressions. فهمتك، ايوا. والسيد la même chose حدا ماماه، حدا ماماه كيولي حتى هو بحالها، ما عندوش ال expressions. وكي داير هو في وجهه؟ مقبول بعدا؟ كاين شي طول، كاين شي عرض؟ مقبول كاين. مقبول. لا، داكشي انا كنت خايفة يكون خايب حيت ما كانش كيهضر معايا كاميرا وصيفط لي غير تصاور، mais في هذا مقبول. ايوا زيديش. ماشي قويين، ماشي دوك الهنود الزرقين. صافي، لا، هادوك كيكونوا شوية كيدوزوا ديال ديك المنطقه، تقدر كيكون شوية ديال. ايوا. المهم فاش انا دابا نبدا لكم في ال red flag ات اللي زعما انا اللي ميتي عليهم. جايب يديه خاويين. ما يمكنش. خاويين نهائيا. بيناتنا والله العظيم الا مطيحين الدل بزاف على ريوسنا. زعما البنات، بنات الشعب، ما كان لا اعمم، ولكن بزاف ديال بنات الشعب مطيحين الدل. ومني داخل بيدي خاويين، كنتي مع ديري ليه، حلي الباب الدار، ديري ليه غير يخرج، سيري عند امك، جريها بحال هكا، جريها من هنا، جريها هكا، سدي الباب، كملي. هذه الاولى. ثاني حاجه، جاي ما لابسش مزيان، جايين مدربلين، فهمتي؟ شوفي، حنايا في المغرب معروف عندنا واحد القضيه، بنادم ما عرف فين واصله فيه العظم، ونهار كتكون عنده شي مناسبة تيتسلف وتيتكلف وتيبان. قال لك راشي، قال لك عادل، واخا تكوني لقيتي راسك في بواطه تيد ما تقبليش على التباديله هادي. دابا انا pour moi ديك الوقيته جالسة كنفكر بعقل طفله، ما كنشوفش كاع هادشي دابا اللي جالسة كنعاود لكم. دابا كنهضر معكم انا من عالم اخر. امك طفله. امك ما قالتش لك؟ راه بحالي. تبارك الله، génétique زين، زيدي كملي. فهمتي؟ انا فهمت. دخلوا، مهم ضيفنا، وما عرفتي انت ديك الضيافة المغربية شنو كي بساطل كيتحطوا. ومغدد. كيتهزوا البساط، كيتحط لك اللحم بالبرقوق، يهز اللحم بالبرقوق يتحط لك. كياكلوا وكياكلوا. كياكلوا، ما كاينش. ايوا. ماما شوية اللي عاقت شوية وفاقت وغاد تجرب. كيمشي لك ال réseau الزين، كيمشي لك ال réseau حبي. اسمح لي، غير الويفي كيبقى مرة مرة يمشي ويجي. قلت لكم ماما دارت واحد القالب باش زعما تشوف واش الناس كاين ولا ما كاينش. جات قدامهم باش كنا كنوجدوا الخطبه، هذه الطيابه، هذه مول الطيافر، هذه مول هذه، وماما كتعطي التسويقات على اساس فهموا راسكم. لا، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، واسمحي لي، ما يمكنش، ما يمكنش هادشي اللي كتقولي لي. والله الا صح. خاصكم تحاسبوا قانونيا على هاد الاغلاط. عرفتي، ما قالتش نهائيا شحال غتخلصوا باش نديروا معكم، لا نص بالنص لا والو، ما يبقوش معاه تطوات، حنا كنخلصوا ماشي مشكل. بلاتي، سؤال جاب لي الله، بحال سكنتوهم؟ لا؟ لا، ما سكناهمش، كانوا شدوا لوطيل. وكيجيو عندكم نهار ايه نهار لا ولا شنو؟ لا، المشكل شدوا لوطيل وكانوا كيجيو يوميا يبوانتيو عندنا. normalement يقول لك نخرجوا نمشيو لهنا نجيو عندنا، لا، كاين من لوطيل الطوموبيل الدار، كيقيلوا في الدار، ياكلوا ويشربوا. خرجناهم يخرجوا، ما خرجناهم ما يخرجوش. الله ياخذ فيكم الحق. تسنى يجيب ال chargeur. يا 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 يا. ايوا بحال الا انت دايرة، بحال الا انت معوقه، عندك شي اعاقه خايبه، يعني ما يمكنش، فهمتي؟ يعني خاصك تكون عندك الرعايه، وهما بغاو يديروا فيك شي خير، بغاو ما عرفت شي حاجة بحال، يعني انت بحال قلتي ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، خاصك تكوني ب ب ب ب، فهمتي؟ وتواضعوا وجاو بغاو ياخذوك. هادشي اللي فهمت. دابا راه الواقع. ولكن راه بصح راه اب ب ب، راه ولكن بصح ما ظلمناهاش، راك اب ب ب ب والله. كيبوانتيو في لوطيل oui. المضحك راه هو انه انا في هو خايب، ما الا قارنتيه معايا راه ما كنتشابهوش. صوري. انا فاش مشى بعدا فاش شافو هما حنا جبنا بزاف د الحوايج، عاد ناض تمو قالت له: لا، وهاك شري ليها شي حاجة عافاك. هاك جابدا ليه ال compte، الكارطه ديالو من عندها، يعني الكارطه ديالو البنكه كتبقى عند امها. شوفي ال red flag شحال وصلنا دابا بغينا. كنقول لك نتوما خاصكم الحبس، البوليس اللي كيفك هادشي. باش شوفي، باش ندوزك دابا ال chapitre اللي موراه اللي هو العرس وداكشي، باش ما نطولش، هو ان دابا حنايا الفكرة ديالنا حنا واش انتي مع حنا بحال السلام واحد عليكم العائلة. بلاتي، واش نتوما السلام عليكم؟ عليكم السلام، جاو كلاو البسطيله البرقوق، غديروا الخطبه، غديروا العرس، وانت لا. عندك العرس غنديروه مور عام. وانت عندك 19 عام. اه، دابا قبل ما ندوز دوك les détails الاخرين، بغيت غير نقول زعما حنا عائلتنا علاش دابا، حيت ليومنا هذا كنناقشوا هذا الموضوع، علاش؟ حيت كلكم مازال كيعطيو البنات. هادشي علاش ولا نتوما كلكم عائلتكم كلها بحال هكا، la planète des singes. راني دابا غير كنت نعاود لكم هادشي دابا، هادشي مازالين لدابا كيعطيو البنات في عائلتهم بهاد الطريقة هادي، فهمتي؟ نتوما la planète des singes وبزاف عليكم les singes. Ah oui. انتي غنسميك. ولكن ماما راه غنعجبك في الاخر، غنعجبك، ماشي مشكل. شوفي، ليومنا هذا انا كنتمناهم يسمعوا هذا ال live، parce que غير مؤخرا تقاتلنا على هذه القضيه، باش كيعطيو البنات في العائلة ديال هاد الطريقة ما خداماش، فهمتي؟ راه منوضين عليها الحرب في عائلتنا، ديك ديال السلام عليكم، يجي معروض عشا ويركب الخاتم ويتم غادي، فهمتيني؟ ايوا. ايوا، المهم غيمشي صافي، درنا داكشي اللي درنا، فرحان السيد غادي يمشي. غادي يمشي بحالاتو، غنبداو زعما توجد العرس. انا داروا لي عائلتي l'harcèlement، شوفي راه باش ما نكذبش عليك، اش داكشي واش بغيتي وتمشي تغربي على الخوا الخاوي، مو ما عجباتناش السيدة غا كدور في عينيها، داروا لي l'harcèlement دارنا. وانت قلتي لهم مشيت انا non قلتها ليه. بغيتو، قلتي لهم والو بغيتو؟ لا لا لا، قلتها له، قلت له داكشي اللي درتو ما فهمتي، قلت له انا عائلتي ما بقاوش بغاو هادي وهادي، وداكشي اللي درتي وداكشي اللي فعلتي وداكشي اللي تركتي. فهمتي؟ إيه، في ديك المرحلة كنت déjà انا كنعرف واحد اخر، وهو حصلني كنعرف داك الواحد اخر. شوفي، باش كنقول لك راه ال red flag ات، واش راجل يحصلك مع واحد ويبقى معاك؟ راه ما يمكنش. حيت انت red flag، انت وفاميلتك كلكم red flag. بعدا تهضروا على الناس نتوما تحمروا الوجه، وشوفي كتهضر عليهم هما red flag، وهما وقبيلتهم اصلا خاصهم يديروا لهم السجن العائلي، يسدوا عليهم، ما يخليهمش يخرجوا من الدار، ويعطيهم الماكلة من تحت الباب. المهم بقى لاصق، وانا كنبغيك وانا كنحماق عليك وانا حقا داكشي. في الاخر هو راه ماشي ما عندهمش ولا شي حاجه، هما بحال فيهم ديك القضية ديال فاش تيبغيو يمشيو يخطبوا تيبغيو يجربوا، جربني انا. المهم حنا غير كنجربو، ما كنبغيوش نبينو. مجوجه بمهراجه، مجوجه بيع دوار و village على قد عطاكم غدا، لا تي لا موك لا بواك. والله الا بقى عليا، لا وانا تنبغيك وانا غنعوضك وانا غادي ندير وانا غادي ندير. جيت انا قلت له OK، دابا هاد الفيلم هاد الحقره كان انا راه ماشي زعما طايحة في حب وتنحماق عليه، انا راه غير جاتني الدوده نتزوج. شوفي باش تعرفي الحماق، بغيت نهرب من داكشي ديال دارنا ونمشي نهرب من داكشي ديال الهنود، بقات ليا غير كون هربتي تشطحها في الكباريات ديال البحرين كون حسن لك والله، على هاد الشو، على هاد الحالة هادي. المهم ما نقراش الكومونتيرات كيتلفوا. لا، ما تقراش الكومونتيرات، كتعطلي لينا في التعاون. المهم هاد السيد انا فاش حيحت عليه وقلت له داكشي اللي درتو ماشي هو هذاك وكذا وكذا وكذا، شنو غايقول لي؟ غايقول لي لا حنا ما عرفناش التقاليد ديالكم، وزعما غير un décalage، ماشي زعما سوء نيه ولا شي حاجه، انا دابا غادي ندير معاك العرس وداكشي مزيان. قلت له واخا، قال لي واخا. غايقول لي شحال نعطيك؟ قلت له عطيني 10 المليون باش زعما نجري عليه. دابا انا بديت كنوعى، عطاني 10 المليون. عطاني 10 المليون. خصني نخيط حويجاتي، شحال خصك؟ خصني 2 المليون. عطا صيفط لي 2 المليون باش وديك ندير ال10 كي كاش. صيفطها لك من برا المغرب؟ كي دار لها؟ صيفطها لك مفرقه؟ لا، صيفطها لي في الاول كان صيفط لي واحد المبلغ غير في الويسترن، ساعة كيقتطعوا بزاف. في الاخر درنا يصيفطوا لي في compte bancaire. اه صافي، d'accord. ولكن compte bancaire فهمتي؟ ال compte bancaire، شوفي اختي الله يسهل لك، انا راه طايح سناني في هادشي من compte bancaire ل compte bancaire. ملي كتفوت واحد القدر مالي خاص des justificatifs. المهم غيكون عطاهم justificatifs، واخا d'accord، ماشي هادشي ماشي مهم. من عنده هو. واخا. واخا صافي. ولكن زعما quand même ما كانوش كيقتطعوا لنا بحال ويسترن وداك الشيء. ايوا. المهم تصيفطات ديك الفلوس وداك الشيء. ما كان مشيت قلت انا واقيلا غير ظلمتو وهاسي، عرفتي باش تعرفي la manipulation، قلت انا واقيلا غير ظلمتو، شو دابا مهلي فيا وهادي وهادي. مشيت كنوجد العرس، فعوض ما نوض دير امي ديك 10 المليون نديرها تحت مني ويجي ندير له الصدقة والمؤمنين، ندير له جوج مسميعين وطبيله. قصرية السكسو، اللحم برقيق والسفه حلوه. هادشي دابا وحده مجبده هادشي اللي دير، نوضي كنطر. لا، وحده مجبده ما كتجوجش في هاد الظروف، وحده مجبده ما كديرش في راسها هاد الحالة اصلا. اي دابا كنقول، دابا كنهضر معاك بالعقليه اللي وصلت ليها البنات. كملي. دابا فنوض درت عرس نيت ما نعاودش لك، خيطت حوايج الفريع. فاش جا هو جاب الخاتم ديال ال diamant، جاب لي الذهب بحال داك التقاليد ديالهم، الذهب النيت، جاب لي السلسلة ديال الذهب ب l'ensemble ديالها حوالقها داكشي اللي كيجي كامل، برعني. صافي، حنا فاش شفنا داكشي بحال تنسات ليا داكشي اللي دار ليا في الخطبه. غادي نمشي معاه. اول حاجة غادا تبان لي العائلة ماشي هي هذيك، هي في وسط العرس. عرفتي فاش وصلنا لديك اللبسه الفاسيه، غادي تنوض اختو. غادي تجي تهبط عندي فين كتبدل العروسة في la chambre، وكت باغا تحيح عليا وانا كتهضر دابا ديك الساعة لغتهم انا مازال ما فهمتهاش. شنو المشكل ديالها؟ شوف انا علاش لبستي ديك اللبسه؟ نتوما تديروا شي طقوس وثنية حيت كتشبهي الفرعون. لا مشى لها ال réseau عاوتاني. لا، هادشي عمرنا سمعت، لا ما يمكن. سمحوا لي ما معليش، غنصبروا معاك على التعاود الزين ديالك، نصبروا معاك. قالت لك كديروا طقوس وثنية على اللبسه الكبيره. هي الصراحة bizarre، هي اللبسه bizarre، الصراحة bizarre. وراه هي bizarre، وكنت ما بغيتش نديرها وداروها لي بزز مني بحال قلتي التقاليد العائليه. وانتوما غير ناس بساط وناس عاديين والمادة على قد الحال زعما، وغير لبيسه وجوج وواحد الدورة في شي ميده. هذاك الشيء اللي كنتمنى كون نرجع بيه الزمن اللور، ما ندير لا لبيسه لا جوج، نجيب بحال كي كيديروا الكول دابا، تدير photoshoot. وصافي، وحنينه نقشي صبيع في وحليوات. تصوري وصافي. كدير طبيله صحاباتها وطبيله صحابو. صافي. دابا قالت لك كديروا شي حاجة وثنية ديالكم. كتشبهي الفرعون، هذوك الطقوس وثنية، بغا زعما داز معاهم، هما زعما مسلمين بزاف، فهمتي؟ ايوا. المهم بعدا السيد قدام عائلته ما كيقفش ما كينفنفش. تخيلي ديك الشطحه ديال العروسة مع زعما هما عائلته متدين، كيمثلوا متدينين، ما بغاش يشطحهم. المهم انا من داكشي كان خصني الصباط ونهرب، هادشي اللي بغيت نوصل لكم وما هربتش. انت عاضه فيه بزز. عاض كون غير كان عاضه في شي عاضه في خريه. شميناه شميناه، ايوا. المهم فاش تزوجنا بعدا، قبل فاش كانوا كيخطبوا داكشي، فاش هضرات مو مع والدي وداكشي، شوفوا ها شنو عندنا، ما كتحط النقط على الحروف، لان باه كان ميت الورث، هاش عندنا، ها كلها شنو جا في حقه. دابا حقا راه غادي تجي تسكن معايا غير عام، حنا راه حاطين هادشي كله للبيع، فاش غادي يشد كل واحد رزيقو الله يعاونهم. انا كنقول عام. سؤال، وانتي عشتي في بلاد اوروبية ولا في امريكا ولا فينا قارة؟ لا لا لا، ما امريكية ما اوروبية. بقيتي في افريقيا، بقيتي في افريقيا. صافي، افريقيا. ايوا كملي. فالسيد عنده، ماشي تنقولك ما عندوش، السيد عنده الخير والخمير. المهم هذا هو الاتفاق اللي اتفقوا مع عائلتي، اننا غندوز عام على ما يتباع داكشي وغادي. غادي تعطينا رزقنا وغادي نمشيو بحالاتنا. المهم ديري حاجة شي حال تزوج بديت. طبعا السيناريو الواعر في هاد الحالة اش كيطرا؟ نعرفك واعرة. حملتي مع السلام عليكم. والسلام عليكم انا هزيت. Bien sûr. غندوز اكفس 9 شهور في حياتي. ما انت دابا انت يلاه عروسه مع عروسه مع حامله مع مو مع برهوشه ومع حامله ومع مو. كارثة. كلشي بخير وعلى خير. انا كنكتشف من بعد ان واحد بحال هي عندها الخدامات وداك الشيء، حيت قلت لك راه اكتشف ان السيد ماشي عنده الخدم والحشم والدار وداك الشيء، فهمتي؟ غنكتشف انها فاش جات واحد النهار كتهضر غير بالضحك، كنكتشف انها كتوجد باش تجري على الخدامات المغربية جات، لان المغربيات معروفة عليهم الحداقه. ضربي تاع راه مشات السيدة كتسول في الاولات كتقول لي وريهم هادي وريهم هادي. هي كتبات بلاتي وحده كتبات لها الخير والخمير، هي قالت لنا عنده الخير والخمير، وحده كتبات لها الخير والخمير جوج نقاط. التقضيه اللي كتكون في الكروسه اللي كيقلب شعره خير. ايوا المهم انا جيت الحمد لله، هذا غير من لطف الله. علاش؟ لان بحال قلتي انا بهلوله وجايبه داك التبهليل ضمي، فهمتيني؟ راه كون بصح راه كان ممكن نجري على الخدامات وتشد هذا. حتى انا جاتني ديك الكرش في ديك الوقيته، انا الوحم ديالي خايب، انا من داك النوع اللي منين كنبدا كنحمل وانا راه ما نعاودش لك. تموتوا على الحمل والولاده، انت ما عارفه حتى فين حاطه رجلك. عرفتي واحد الحالة كنوصل لها كنشوف الموت. اشنو غادي يديروا؟ لا هو لا مو كي ignorer وك بحال انتيا كتكذبي. هذه اول صفة في النرجسي، يا عمرو ما كيعترف انك مريضه، انك دائما انت كتمثلي. علاش غنمثلو انا اصلا الدار فيه الخدم والحشب ما محتاجينش ليا؟ لا، باش تعرفي الام النرجسية هي ما محتاجاش لك، عندها الخدامات اللي كيقضيو الشغل. لا لا لا، خصك 8 توقفي حداها كالعسكري، تفيق الصباح تلقاك واقفة، بغات تشوفك واقفة، هي تتلذذ تشوفك انت واقفة. داكشي اللي كنشوفو في الافلام ديال الهنود، واخا ما ديري والو، المهم واقفة عند كتفها. ايوا باغا تشوفك انت واقفة. كتكذب الكذوب. الا مثلا الى مثلا لحية الكذوب بحالاش. انا فقت الصباح درت لها خاطرها وجلست ووقفت حداها النهار كامل. واحد اللحظة صافي قلت هادي راه ما كدير والو، مشي نتكا، مشيت تكيت. غادي تعرض ليه في الباب، مرتك ما تطيبش وما باغاش تتعلم لطيابنا، ما باغاش دير، يجي هو يبدا ينقول عليا. مشيت عندها قلت لها مثلا خالتي انا غاجيه نتعلم نطيب، فوقاش نجي؟ قالت لي الصباح نلقاك واقفة هنا كنطيب انا الصباح مثلا. انا فقت الصباح مع 8، هي حيت عارفاني غوت عليا بلي غنفيق لها الصباح بكري. كنلقاها طيبات وسالات، ناضت مع الفجر طيبات وسالات. المهم هي شوفي طلعتي معزة قلتي معزة. وكيفاش كتهضري معاهم بلغتهم؟ هما كي كتفاهمي معاهم؟ كنتواصل معاهم ب l'anglais. وانت عندك شي anglais بالاخر؟ غنبقى ندور غنكتشف انه كيتفرج في الهورنو صافي باش كيتشجع شوية. انا غنقولك علاش، انا نقولك اليوم غنعاود لكم واحد l'histoire ديال النرجسي، ماشي دوك النرجسيين اللي كنقراو في الكتوبه وداك الشيء. غنوريكم ال update فين طاري، راه طاري واحد ال update. تفضلي عطينا ال update. كيتفرج في داك الشيء. انا طيحوا ربي معايا، انا le genre ديال انا راه واخا بهلوله، ولكن عرفتي كنت بيك نحطو لك في الصلاة ولا جاي طل. انا هي رضا الشينويه في الدار وب l'anglais، ها ب l'anglais عرفتي كنحطهم لهم ونقي خيار. ايوا واحد فاش حصلته انا ما عنديش مشكل الراجل يتفرج في داكشي، دبر مخو، ولكن ماشي تكون انت كتشبع الرغبة ديالك في داكشي وانا تخليني كمهاوشه. نضرب رزقي ونضرب حقي ونشبع ونتقرع وسير نتضربو حتى في الحياة. شغلك. ايوا alors فاش حطيتو ضربت له الطر، ما كنحشمش انا قدام عائلته، حطيت جمعت عليه عائلك. ويك ويك كفايتي كفايتي كفايتي. Crazy, crazy, crazy. Crazy, crazy, crazy. فهمتي؟ كنحاول نتخيل الديكور. زيديش. خرجت فاش حصلتو كان غوت، مو ما فهمتش علاش هي ضروري خصها تكون، هي خاصها تكون عارفه مالك. ما قلت لها سولي ولدك الفراكه. اش قلتي سولي. لي؟ Ask him. قولي لي ask him motherfucker وداك الشيء. ما قلتيش لي motherfucker. آه. قلت لها قولي لي فاش كان جالس كيتفرج وفاش كان جالس كيدير، فهمتي؟ اش كيفعل، اش كيترك، وانا نحطها قدام عائلة وانا نقول لهم هو سامح في مرته. مسامح ما كيعطيش لمرته الحقوق ديالها الشرعية وجالس مع راساتو شاد التليفون وداك الشيء. المهم ضربت للدار، فاش انا ضربت ليه الدار عاد عرفتي الحلويات مايا، راه الحلويات ولاو شي حاجة فوق من excellente، ديك الحلوة اللي كناكل. على ديك واحد الشوهه اللي التغيير ضربتي ليه. مفاجئ. على ديك الشوهه اللي ضربتي ليه هو ولا تغيير مفاجئ؟ ولا تغيير مفاجئ، وغنشرح لك من بعد علاش، باش قلت لكم شرحي لي. راه طرا. دابا شرحي لي دابا اش تخليتي من بعد. شفت ان النرجسي من الطرق باش كيعذب الضحية ديالو هو راه فيه ما ينوض يكرغلك مزيان، هو باش يعذبك كيبقى avoid داك ال physical contact، فهمتيني؟ كيمشي هو كيجيب كيمبرع في جهة اخرى، كيخليك انت نوع من انواع الانتقام. كيمارسها النرجسي على المرأة. كملي. صافي، المهم في الاخر واحد الوقيته بدي وانا وليت كنصرع. الكوا شو انتي كتصرعي؟ المسمن، الحلوى، الكوا، شنو؟ بسطيله، طويجنات، حددي. مشى لها ال réseau عاوتاني تخطف. الو، دابا مزيان؟ معليش معليش، كملي. عرفتي اللغة ديالهم ياكي؟ اه. عرفتي اللغة باش كيهضروا في ديك البلاصه، عقلتي، عرفتي؟ Bien sûr. Alors انا في ظرف شهرين صرعت لهم ديك اللغه، هذاك هو ال code PIN باش يهضروا في الدار. تعلمتي ليها؟ بوحدي. انا دماغي خفيف في اللغات اصلا، هذه هي الهواية ديالي. جلست معاهم شهرين كنسمع وليت كنعرفهم اش كيقولوا. دابا انت في شهرين الهضرة. تكويتي، حملتي، حصلتيه كيتفرج في تعلمت الهورن اللغة. ودرتي ليه الشوهه، تعلمتي وانت باقا ما كملتيش 3 شهور الاولى د الحماله. كملي. المهم فاش تعلمت لغتهم، حيت كانوا جميع داك الطبخات اللي كيبغيو يطبخوا كيهضروا بلغتهم، فيما كان شي تحراميات شي حاجة غيديروها لشي واحد، امو كانت تدير داكشي التسحور، امو من داك النوع اللي كدير داكشي التسحور، ولكن في العائلة معروفة هي ديك هي الحاجة فلانه، قال الله قال الرسول. كاين بزاف ديال هاد النوع، الحاجة كيبوسوا لها يدها وهي راه سحاره. فهمتي؟ وهي ماشي من مصلحتها انني انا نفرج هذا الشيء، يعني فاش ولات كانت كتهضر حدايا باريحية. ودابا عرفت كاع شوفي الطريرة. دابا الوحم كيخرا، الكوا كيخرا، ماشي هادشي الحياة يعني. وكنت كنفيق عافاك، وهاد حيت عجوزتي حتى هي نرجسية، فاش كنت كنفيق اش كنفيق كنلقاها دايرة اول حاجة معرضه ليا هي هاد داخله فرها للسما وما تهضرش معايا، الصمت العقابي. عبرات عليك. باش نقول لك اللي دير في راسها هادشي، اي حاجة وقعات لك والله العظيم الا مزيانه فيك، زعما كاع ما تبقاي فيا. هادشي كله طاري، واخا يكونوا اختي في داركم كيحملوا عليك الحجر، واخا تكوني في داركم كتخلطي البوصلانه بيدك وكيقول لك طلعي بني لينا السطح، واخا تكوني كتبني R+3 بيدك وبرجلك، ما تصبريش على هادشي. ما عرفتكمش علاش كتقبلوا على هادشي، قسما بالله العلي العظيم. دابا نشرح واحد الحاجة للبنات اللي في les commentaires، فاش كنعاود لكم واحد الوحدة كابله في واحد الدار عامرة بلي الناس اللي عندهم امراض نفسية و même هي براسها باقا صغيرة، يعني هادشي انا عاد معليش غندوز معليش، لكم الله يكون في لاكوز العوان، الله اللي يكون، الله يكون في العوان، الله يكون في العوان. فانا جيت واحد المرة كان طرالي معاها شي حاجة. كانت دائما كتنوض الصباح كتعطي، هما هاد الهنود فيهم واحد القاعدة خايبة، انهم يوميا كيعيطوا لبعضياتهم العيالات يخويو المزيوده ديال بحال قلتي النهار كامل اش طرا، شنو الدراما اللي طرات عندهم في العائلة، شنو طرا. Rituel. كانت كتهضر بلغتها، وانا دائما كانت كتهضر غير عليا، كذوب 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 كذوب. واحد النهار وانا ندور فيها قلت لها انت نايضه تصلي، قلت لها نايضه تصلي الفجر، مع الفجر مع الو السلام عليكم فلانه. ايوا دابا جينا للمفيد، دابا راه فهمنا الحياة كي ما يمكنش لك تعاود لنا كلشي حيت خاصنا 6 سوايع. جينا من الاخر، شطرا دابا جينا للاخر. دابا اللي طرا هي فاش عاقت بيا، انا عقت بيهم وداك الشيء، ناض جرات علينا. بس اخويا مرتك الله يعاون. الله يعطيها الصحه. هو فاش غادي تجري علينا، فين غتجري علينا؟ هما عندهم فيلا كبيرة وفيها واحد البرطمه صغيرة حداها اللي كي بحال ديال العساس، عرفتيها؟ جلسنا في هذيك البلاصه. المهم جلسنا في هذيك البلاصه. السيد هنا غادي تبدا ال love bombing، حيت حيد من حدا مو الكادويات، الاهتمام، الحب وما الى اخره، عرفتي؟ خرج iPhone، بغيت ال iPhone يحضر، خرج هادي، بغيت هادي تحضر، فهمتيني؟ ولكن هو غائب عاطفيا، ما كاينش. ماشي السيد كيخرج ولا كيمشي شي بلاصة ولا لا، عندهم الخدمه، الدار الدار، المدرسه، بيتوتي اكثر مني، ولكن ديك اللي قلت معاك ولا شي حاجة راه ما كاينش. Après شنو ولا كيطرالي انا بديك الغربة وما كتعرفي حد وغتبقاي مقابله غير مشاكل عباد الله وداك الشيء، اري كوثر نوضي ديري business. عاودتي قلتي سميتك للمرة الثانيه. ماشي مشكل، نوضي ديري business. نوض ندير business، غادي يجي هو غادي بحال قلتي غيمول ليا. وانتي حامله ولا ولدتي؟ لا، دابا ولدت، سنين باش ولدت. فهمتي؟ غادي يجي باش يمول ليا، حيت كنقز لك الاحداث. باش تجينا من الاخر عافاك، باش نعطيو فرصة للبنات الاخرين يهضروا. هذه واحد الحاجة عاوتاني كنقولها، علاش انا ما كنتش شكيت فيه نرجسي مع انني انا في دارنا امي وبا تفارقوا؟ حيت انا عقت به نرجسي، كنت كنطيح ليه على القوالب ديالو كاملين. يعني انا داكشي النرجسي قارية الكتاب ومعاوده 50 مليون الف مره، ولكن دائما كيجي واحد اكثر من داكشي اللي انت كتعرفي. ايوا قال لك الرقرقيه كوثر خان. ايوا سيدي. فاش كنت كنشوفو كيعطيني دوك les cadeaux، كنت كنقول مستحيل يكون نرجسي وبهاد السخاوه وبهادي. عرفتي les commentaires راه من بعد اكتشفت انه هادي عاوتاني astuce اخرى البنات، نوطيو. شي مرة النرجسي اولا الراجل en général ما كيعطيكش الفلوس حيتاش كيبغيك ولا cadeau ولا شي حاجه، راه كيعطيك كي investit فيك. واخا شوفي هاد الدروس خليهم ليا، دابا جيني المفيد. اش درتي معاه مؤخرا؟ دابا طلقتي، هربتي، هزيتي ولادك وجيتي دابا انا كنصايب خطه. انا دابا راني في خطه الهروب، خطة الهروب اللي هي انه هو شنو كان داير ليا؟ كان دائما تيقول لي لا ما نتفرق. هو بحال داير ليا واحد القاعده، انا وياك ما تفرقني غير الموت عليك. علاش؟ حيت هو عايش في واحد البلاصة اللي هو ماشي مرغوب بها، ماشي بحال دوك النرجسيين typiques اللي الله يعاون غيمشي يجيب ضحية اخرى يتغدى عليها. لا، هو انا هي اكثر حاجة ربحات ليه ال jackpot ديالو، فهمتيني؟ واخا كملي ليا. دابا شحال ولدتي معاه؟ قلتي جوج، ياك؟ عندي جوج. D'accord، ودابا كتوجدي باش تمشي في حالك؟ نعم. جمعتي شي فلوس؟ درتي شي دار في المغرب؟ درتي شي حاجه؟ ماشي حتى لديك الدرجه، ماشي حتى لديك الدرجه، ولكن كاين واحد l'espace امن. يعني الرجعة ديالي ما راجعاش على شي رجعه خاويه. وغادي يخلي لك الدراري؟ غادي يخلي لك الدراري يداو معاك؟ دابا exactement c'est ça le cas اللي باغا نقول لك. دابا هذا هو le cas اللي باغا نقول لك، لانني انا واحد الوقيته جلست معاه، داكشي راكم عارف، بلا ما نعاود لكم النرجسيين كيفاش كتعيشي معاهم. جيت انا قلت له فلان، انا وياك نتفارقوا. قال لي لا ما نتفارقش معاك. فاش شافني بصح محمر على الفراق، فاش شافني واحد الوقيته بصح غنمشي، بدا كيقول لي لا وانا ولادي وانا هادي. المهم فاش كيهضر كيهضر كيهضر، جامي اغلب الهضرة ديالو غير عليه هو، l'émotion ديالو ولادو. انت ماشي شغلنا حي كيفاش انت كتحسي ولا. من حقه. بري. من حقه. انت من حقك ديري طريق. اها. دابا الخطة هي انني واحد المرة كنت طجيت وداك الشيء وهربت من الدار، حتى جيت انني نمشي نجلس في بلاصة غير بوحدي. عرفتي فاش رجعت وراني واحد الوجه كيخلع، داكشي ديال ال serial killers وداكشي ديال صدمتو، بحال صدمت، رد الفعل ديالي صدمو، فولا دابا حاضي معايا. Alors دابا انا شنو وليت كندير؟ ما بقيتش كنجبد ليه كاع الطلاق، ما بقيت كنجبد ليه كاع غنمشي، ما بقيت كنجبد ليه حتى شي حاجه. دابا جالسة تنقول ليه انا راني خصني نهبط عطله للمغرب، ولا بحال غنهبط عطله مع الوليدات وداك الشيء. ما تعاوديش ترجعي. وهو وافق، وانا ما غاداش نعاود نرجع. والقرايه ديال الوليدات وداك الشيء كي غديري فيها؟ القرايه، الوحدة باقا صغيرة بزاف. مازال ما وصلتش للقرايه، والثانية ماشي كبيرة بزاف، يعني مازال غير فيك الثاني. يعني تاقلموا، اي والله يسهل عليك الزين. غيتأقلموا، فهمتني؟ واخا انا هادشي je اللي doute كان fort غادي. انه غادي يخلي البنات يعيشوا في المغرب. عرفتي الحاجة اللي جاية من جهتي هو انه فاش بغا دابا يصايب لهم الجنسية وداك الشيء، شوية عندهم الامور معقدة في بلادهم وهذا، ياك؟ حاليا فهما عندهم غير ال passeport المغربي. هذه من ناحية، وهذه راه ما عرفتي جابها ربي خير. البنات ما عجبتكمش القصة حيت ما عاودتهاش en détail. وصافي، وتا علاش كتجاوبي الدريات؟ ما عجبنا القصة، حنا كنستافدوا من القصة ديالك. اللي ما عجباتوش يسطح راسو مع الحيط. ويلي، ماشي اللي قال شي حاجة غتشدي عليها. صافي. المهم هذه هي انا اللي عواله ندير، عواله غادي نجيب معايا واحد le montant ديال الفلوس، المهم داك ال montant اللي نقدر نعيش به واحد 6 شهور هكاك. صافي. وعلى ما نربطي اموري وهداك الشيء كامل. الله يسهل. ودابا علاش انا بالنسبة لي هذا هو الحل. هو عرفتي واحد نرجسي راه كيحاول يضبط الامور، يعني عنده كلشي بالورقة والستيلو. هذه غتخرج ليه من ولكن بقيتي نرجسي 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 نرجسي، وانتي فين كتعتبري راسك من غير عرفناك؟ فين كتحطي راسك؟ مشيتي لواحد البلاد اللي بلاتي، مشيتي لواحد البلاد اللي الجنسية فيها ما ساويه والو، ولدتي المرة الثانية، يعني زدتي تقلتي راسك وانت عارفه كيفاش كنديروا باش ما كنحملوش، ما عرفتش كيفاش زدتي ولدتي، شنو السببات، علاش زدتي ولدتي؟ شرحي لي. انا عندي واحد الفلسفة نشرحها لك، ما عرفتش واش غنقدر نتفاهموا فيها ولا لا. لا ما مفاهمينش فيها. كانت جالسة واحد المرة، كانت جالسة معاك على ما رجع لها ال réseau، ما كاينه حتى شي فلسفة كت appuyer le fait انك déjà ما عندك جنسية، ما عندك بلاد فيها جنسية تحمر الوجه، ما عندك حقوق في بلدان الحقوق، ما عندك فلوس، ما مزرزرك بالزمرد والمرجان، نقولوا هذا مهرجة جاي في شي قنت عنده شي دوار ديالو، وبغيتي تعاودي تولدي. كانت واحد المرة سمعت الدكتور كاميلي فاش كانت معاك في live وهضرت على واحد النقطة، قالت لك زعما كل chacun عنده دوك، وحده غتكون عندها 26 تصرفيقه باش غتنوض، وحده عندها 126، وحده عندها غير جوج تصرفيقات. الا عقلتي على ما جاوبتينيش على السؤال، علاش خديتي القرار انك تعاودي تحملي معاه؟ كنت محتاجه ناخذ التصرفيقه الاخرى باش نوض. اش جاب الحموليه الهضرة؟ مازال ما كنتسنى جواب. غنقول لك نعاود نسولك، ما انت في بلاد حقوق، ما انت في بلاد الجنسية كيحاربوا عليها الناس في الزودياك، ما انت في بلاد الجمعيات والدولة تخلصك على الولادة، ما انت واخده واحد ملايري كتفيقي الصباح كتحلي عندك الخدم والحاشم، شي كيغسل لك رجلك، شي كيدير لك ماساج، وكل نهار كديري داكشي ديال كيجيبوا لك الحوايج اللي غتختاري وتشوفي الطاقم اللي غتلبسي، ما عذبوك والو، ونوضتي عاود تقلتي راسك. حيت تكوني خفيفة bébé ولا بنيه ولا وليد ماشي بحال جوج، لا ماديا ولا معنويا. علاش عاودتي حملتي وانتي كلشي بين يدك؟ قلت عقل. وانا نشرح لك واحد الحاجة مايا، شي مرة فاش كتكوني كتعيشي في شي زوبعة، انا كنت وصلت لواحد الوقيته انا ما بقيتش عارفه اش كيطرا في حياتي. نضتي يعني تولدي وانتي تنوضي تولدي، كتكوني مخلطه في حياتك، كتحاولي انك تقدي نفهم واحد la situation انا فيها، كتحاولي تفهمي من هنا، كتحاولي تفهمي من هنا، وبغيتي تقول لا. وهاد الولادة راه غير جديدة، puisque قلتي باقي دابا عندك bébé، يعني هادشي ماشي ولدتي على 20 21، يعني 26 ولدتي حملتي، يعني بديتي كديري شوية عقلك، عارفه داكشي ما مسلكش. ايوي بصح اغلط، معليش صافي، الله يخليهم لك، منهم كتاخدي الضرب، الله يخليهم لك ويجعل لك ربي فيهم الخير والخمير. هادشي اللي غنقول لك، هادشي اللي كنقول. سير اختي الله يسهل عليك و bon courage، والله يدير لك تاويل الخير في حياتك، والحمد لله اللي ولادك عندهم ما عندهمش الجنسية وما عندهمش ال passeport ديال ديك البلاد، بعدا مزيان دايرة لهم passeport مغربي، برافو عليك، حاجة مزيانه. ايوا تهلاي في راسك كوكي. سلام.